مرحبا. اليوم بدي اورجيكم 30 Flights of Loving. طبعا قصة ال game انك انت واحد جاي على البار، بدك تروح تشوف رفقاتك، بس رفقاتك موجودين، فبدك تلاقيهم. تشرب بيرة بالبار. Okay طيب، هون تنزل على ال secret lair. طبعا هدول اللي بدهم يجوا معك بالمهمة تبعك، أنيتا وشو اسمه الثاني هذا، ما بعرف شو اسمه، برجر او شي، بورجيس او whatever. المهم اعطيني هدول ونطلع على الطيارة. طبعا هن هدول حرامية بدهم يسرقوا بنوك، ما بعرف شو. لحظة شو هدول. طبعا ال game كتير بسيط، بتمشي يمين شمال قدام ورا، تكبس E، ما في اقواس ولا شيء. Okay طبعا ما راح اعلق كثير، راح اورجيكم ال game شلون. طبعا فجأة صار هذا الشيء، شكله المهمة تبعهم فشلت. ها. حلو. الزمن عم يمشي بسرعة. هلا وقف. Okay. وي. ايه حلو. ايه طيب روح وراهم. قطط تأس. No roof access. شكلها هيك بشي مكان بأمريكا الجنوبية. طيب حلو. شوفي هون حفلة، حرام. نلعب على الطاولة. ايه بلشت الحفلة. حلو، هذاك نزل يرقص. ايه ايه شوي شوي على ال يلا حاجة. ايه شباب، انا ماني فاهم شيء ابدا من اللي عم بيصير. ها okay. Wanted. Okay. Loading. Come on. Okay، نطلع من الباب اللي قدام هيك. حلو. ترى انا ما بقوس، هذا اللي قاعد على الكرسي. Okay ممتاز، روح روح فوت بالزهري. هلا صرنا بسيارة وقواص. Okay هربانين. شو هاد؟ هاي ايه اطلع قدامك. شو مشان؟ 30 Flights of Love in Doom Driven First Person Shooter. حلو، وين ال shooting؟ ها في note. Then it is agreed, my little cilantro friend, cilantro or cilantro, surrender the others and you shall be spared. Okay. لا ما فهمت شيء. Seventh entry into the Citizen Evil series. كمان ماني فاهم شيء. Okay هلا شو اللي صار معه بالضبط؟ كأنه credit، كأنه خلصت ال game. Special thanks. Sound library. حلو. هي الطيارة اللي اجينا فيها، ليش هيك معلق هون؟ حلو. Bernoulli's principle. This is Daniel Bernoulli. حلو. And here is his principle. Okay. هاي النظرية تبعه، نشوف شو هي. Okay. Creates lower pressure، الضغط المنخفض. حلو. Okay نظرية انه الضغط الهواء وتحرك الرياح. ممتاز ممتاز. طيب شو يعني؟ This is an airplane wing. طيب جناح طيارة حسب ما بيمشي الهواء بيرفعه. طيب بس شغلنا مروحة معناتها لازم يطلع الجناح. حلو، معلومات مهمة جدا. في exit. The end. لا بشرفك. What the hell؟ ليك هذا بط سمين. طيب هاي هي 30 Flights of Loving. ترى جد هي هي يعني خلصت، انا هلا خلصتها. Okay ان شاء الله يكون عجبكم الفيديو، لا تنسوا تعملوا like و subscribe و share، واللي حابب يشتريها لأي سبب من الأسباب موجود، ححط الرابط بال description. Okay يلا سلام.